السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع فورتنايت. قبل ما يبدا المقطع اعتذر اني متاخر في مقطع فورتنايت هذا، لكن قلت لازم اشوف ال season جديد ولازم اشوف وش نزلوا وش ما نزلوا. فاليوم اقوى glitch فورتنايت، مستحيل ما يشيلون هذا ال glitch، مستحيل. راح تشوفوا في المقطع ايش هذا ال glitch. طيب قبل ما ندخل في ال game راح اتكلم لكم اليوم عن لاين وايلد او حبوب لاين وايلد. هذا منتجهم الجديد، حبوب لاين وايلد، طعم الكراميل داخله شوكلت ومقرمش. فاليوم راح ناكل هذا المنتج معكم، وكل قتله نقتلها في ال game راح ناكل لقمة واحدة. okay، قتلتين لقمتين، قتلنا كثير راح ناكل كثير يعني. فالمنتج صراحة رهيب، وهذا الكرتون الثاني يعني الكرتون الاول خلاص بلعته بلع، بالنسبة لي رهيب رهيب للامانة. طعم الكراميل مو قوي ومزعج، لا الكراميل طعمه رهيب داخله chocolate، فال mix صاير رهيب جدا جدا جدا. فلاين وايلد مسوي مسابقة اللي هي في رابط في الوصف، ادخله، حط معلوماتك، حط صوره للمنتج من تصويرك كذا، تدخل سحب على ايش؟ سحب على ثلاث جوائز: بلاي ستيشن 5، سماعات او headset، و mouse العاب. صوره للمنتج، دخل معلوماتك، ادخل على السحب على بلاي ستيشن 5 وسماعات ماوس العاب. رابط في الوصف، فشاركوا كلكم. والحين بجرب معكم المنتج. وهنا نحط شوية حليب، فبسم الله. الأمانة رهيب، جربوا واعطوني رايكم فيه. فلا تنسون تشاركون، الرابط في الوصف، وفالكم الجوائز، وان شاء الله انه يعجبكم الطعم مثل ما عجبني. اسمع القرمشه اللي بتصير، للأمانة رهيب. هذه لقمة قبل ال game. بسم الله وعلى بركة الله. عاد تعرف المنطقة هذه بس جديدة ولا ما تعرفها؟ اللي فيها boss تذبحه وهذا تاخذ سلاحه. انت تقول باخذ لقمة، بعد كل قتلة ناخذ لقمة. هي كليت 4 لقمات. يا ساتر. طعمه حلو. والله حلو والله، انه جايز لي يعني. والله حق edit يا انا. بسم الله وعلى بركة الله. ها؟ هذه هي اتوقع yep سباير. يلا بعد كل قتله ذكرني اخذ لقمة. ها على داعي نسحب تحدي. طيب اذا في اثنين جنب بعض. والله بغيت اكل. اذا خلصنا القتلة الثانية ناخذ اثنتين. انت تعرفني بقتل يعني 15 20 لازم. طلع في لاما ولا لا؟ اللعبة اليوم. اي لازم. انا بحاول انزل هنا اني كني نازل شوي زيادة. يما هذا ال boss. okay بو وش ذا collect؟ هدات هدات. لا بدل boss. ابي اشياء انا ما معي اسلحة ترى. عندي ساري. واحد فوق واحد فوق واحد فوقنا. في chest، دقيقة بفتحه. تعال خذ مسدس. اوه okay. بم خايس. boss موجود، boss موجود. عندك انت. مو عندي مو عندي. من ذا اللي تحت اجل؟ ولا والله. وينه؟ اوه الله ياخذ ما معي طلقات shotgun انا. السلاح ما يدمر. الله عليه. اوه هذا shotgun. هات هات هات. اي هات طلقات shotgun معك. وينهم؟ وينهم؟ ما اشوف احد انا. انا شفت واحد ترى فوق، بس ما عندي. اسمع عندي. اي عندك اسمع. اتوقع انه جايب ال zipline هو. لا لا لا. انتبه انتبه. اصص. low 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 مرة low. okay. يا ساتر يا في medic تحت. اي صح لقمة لقمة. وين اللي بيذكرني؟ صح؟ انا تقروشت قبل شوي. يا اخي والله ان shotgun ذا يخرش. شيلها. okay. okay بس اللحم صح اللي يطلع منها. صوته جامد. ايش فيها زعلانة ذي؟ تعالي. طيب شكله سريع. تعالي. هاي والله جرت بي. احشرها بالبنايه. بقيق. okay دجاج بس ال bush. والله العظيم الغباء ذا. عندي اثنين عندي اثنين. كابتين انت وخر جوا البيت هم. ها وعندي ناس. قاعد شوتر شوتر انا قاعد bot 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 انك فطوني الثانيين الله ياخذ بليسه. كل لا تنسى. ايه لقمة لقمة شباب اصبروا. بسم الله بسم الله اصبر. ابغى ازمة في ال bush. ايوه ناخذ لقمة. لا في ناس. ايوه اوه 100 100. واحد جاي من ورا واحد جاي من ورا سلوم. 100 اعطيته ذا. طيب تعال سلوم جاي من ورا من ورا. طيب جاي من سيارة. اسحب عليهم تكفى. white. اي واحد ال white. white شو شكله؟ اوه no shield no shield اللي هنا الثاني. محظوظ محظوظ. الزبدة اللي تحتي دمجته و heal. okay بيطب علي ناس. يا عمري. يا ساتر يا ساتر. ام القوة. شلتها؟ اوس بس. شلته. انت شلت واحد، اصبر. شلت من ال team الثاني انت. هنا. لا اللي سويته شيء كان ترى. وعندك ناس. okay انا عندي ناس. شلته. عندي واحد. يا عمري nice. جايك. ايش يسوي ذا؟ اصبر كم ذبحت انا؟ اثنين. اصبر باخذ ذا ال submachine. طمس كثير والله، كثير مرة. ايش فيك صدعت؟ والله صدعت. اصبر خليني اكل لقمتين ولا كم؟ ما ادري عنك. انت ذبحت اثنين هنا قبل شوي صح؟ وذبحت واحد سويت shake، ما ادري اذا كليت انت. دقيقة. نبغى ناس. سلوم اذا لقيت قنابل ولا shockwave علمني. okay؟ هذه قنابل. ثلاثة. اوه تبغى طليات، تبغى شيء؟ bow متفجر. تبدا ال bow يمديك. ايه اشوف ناس. yep. سالفة bow shockwave. اي والله انه جامد والله. ها في ناس هناك. كنا شافني. معي لك لحم. يسبح فيها وين؟ وش في السيارة قوية. سوي كلمة سر. اوه في ناس ثانيين. لازم اشارك بسرعة، نبغى ناكل. السيارة. انا ايه. داخل عندي. وين؟ وايت. والله كذب السلاح. والله انه كذب. يا ساتر. صح. واحد ليش؟ كل. ايش في هذا؟ خذ اللحمة، يا ساتر. رشيت رش. okay انا استهبلت شوي. head 49 30 no shield. يا عمري 46. يا ساتر والله يا شباب، يعني لعبي كويس صراحة. في ناس هناك عند ال bot. كل ترى ما كليت. اصلا ما كليت. كم؟ ثلاثة. كم تحت واحد؟ ثلاثة. هنا وعافية. الو. مات. لا والله شكله لا شوف. ما طلقات. اصبر لازم اخذ قتله انا. ايش صار؟ اعطيته واحدة. اعطيته بال bow. اوه شوف هناك. حياكم الله ال shotgun موجود. ما شافني. في نزل. ها؟ يا ساتر. okay white. ايه شوف دقيقة. هذا مريض. هي سلم. okay. اعطيته 18 ابيض، 18 ابيض. يا عمري. اخر اثنين. GG. ام القوة. كم 10؟ مذابح والله، مذابح كثير صراحة. والله ذابح 10 10 قتلات. صراحة ما قصرت ال game، ما قصرت shotgun، ما قصرت انت. يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا بالمقطع. الناس اللي يبون Fort، هذا هي Fort نزلنا لكم يعني، ولا تنسون تشاركوا في المسابقة حقت Lion Wild، والروابط في ال description وكل شيء. يعطيكم العافية، نشوفكم على خير، سلام.